Si tu regardes cette vidéo, c'est sûrement انك تحب تنجز اكثر وتعمل بلوس دو كليون. عام اللي تعدى صعيب. سي سيرمون انك عملت برشا دي كامبان بليسيتير وحاولت يمين يسار باش تعمل بلوس دو كليون وتيغارد لا ستابيليتي نتاع الدورة نتاعك. وفي لي كامباني هذوما اللي عديتهم الكل سي سيرمون زادا انك شققت الكومبورتمون نتاع الكونسوماتور نتاعك مش كيما اونلاين مش كيما سور تيرا. خليني نسألك سؤال هنا، اسكو انت عملت استراتيجي للفونت اون لين وعندك معناتها اونيتي على الفونت اون لين ولا لا؟ Dans le monde virtuel ثم قواعد بسيكولوجيك لازمتنا اون برون اون كونسيديراسيون باش نوصلوا نعملوا برشا دي فونت. كيفاش عبد ما يعرفكش وما عنده حتى عليك فكره تحبه انت يمشي يشري من عندك؟ حاجه صعيبه شويه بور انه كليون يوصل يعطي فيك كونفيونس ويعمل لاشا اون لين ديريكت. الغلطه اللي يعملوها برشا دي سوسيتي انه ياخذ لوفر نتاعو ويحطوا ديريكت سبونسوريزي. حتى معناتها الكليون كي يدخل كي تجي البيستي قدامه يدخل على الباج ما يقبل معه حتى شيء كي يطير ويظهر له معناتها انه السوسيتي هي on peut donner confiance فيها انه on peut donner confiance في البرودوي نتاعها ولا في السيرفيس. باش كليون يشري من عندك لازمته عنده كونفيونس في البرودوي نتاعك ولا في السيرفيس نتاعك. الكونفيونس هذه ما تجيش وهزار لازمتها تتبنى. باش نعطيك اليوم اون استراتيجي تخدم بها اللي تخلي الكليون نتاعك يمشي للبيوع فاسيلمون. بروسيسوس دو فونت يقوم على 3 ايتاب اللي هي سنسيبيليزاسيون، كونسيديراسيون، الكونفيرسيون. 3 ايتاب هذوما لازمتهم يكونوا موجودين في الفونت نتاعك، في البروسيسوس دو فونت نتاعك وفي الاستراتيجي نتاعك باش انه تبني الكونفيونس مع الكليون وتخليه يشري من عندك تري فاسيلمون. خلينا نبداو بالايتاب الاولى اللي هي السنسيبيليزاسيون. فوتر كليون اللي موجود في الفيسبوك تويكا ما عنده حتى فكره عليه، ما يعرفكش وما يعرفش البرودوي نتاعك وما يعرفش البراندينغ نتاعك. هونيك الايتاب الاولى لازمتك تخدم عليها انك تعرف البرودوي نتاعك، انك تعرف على المارك نتاعك، تحكي. الايتاب هذه هي لا نوتوريتي دو لا مارك. ما غير لا تحكي لا على بيوع ولا على بري ولا حتى شيء، جوست تبني النوتوريتي نتاعك. اش معناتها؟ معناتها انه كليون يولي عنده في مخه ثم شركه اكس قاعده موجوده. خلينا ناخذ اكزامبل مع بعضنا باش نفهموا اكثر. ياسمين تخدم في لي فوتو بوك، لي فوتو بوك يخرجوا لها اكثر لو جور دو سون فالونتان. دونك هونيك ياسمين لازمتها تخدم اون بلوستيت باش تحكي على المارك نتاعها، باش تظهر فيها البرودوي، باش تظهر فيها لي زيموسيون نتاع لي كليون اللي عندها قبل، معناتها كيفاش فرحوا بالبرودوي نتاعها، كيفاش عجبهم. ماهيش باش تحكي هونيك على لا بري ولا كاليتي ولا حتى شيء، جوست ايفوك ليموسيون عند الكونسوماتور وتخدم على النوتوريتي دو مارك نتاعك اللي انت تخدم برودوي فوتو بوك. نتعداو للإيتاب الثانيه اللي هي الكونسيديراسيون. هوني في الكونسيديراسيون باش نحكيو على الاوفر اللي تخدم فيه. هونيك الكليون نتاعك سي بون ديجا يعرفك من الإيتاب الاولى اللي تعدات، يدخل على الباج نتاعك باش يلقى ان كونتوني ديجا معناتها يحكي على المارك نتاعك و سي بون كيما نقولوا عارفك. هونيك باش تقدم له انت الاوفر وباش تحكي على البرودوي نتاعك اكثر ديتاي. هونيك الكونسوماتور نتاعك تو باش يبدا يقارن معناتها بين البرودوي نتاعك انت نتاع السوسيتي نتاعك وبين لي كونكورون نتاعك، باش يقارن كاليتي بري وباش يقارن برشا حوايج اخرين. لازمتنا هنا زاد نعرفوا انه الاشا عمره ما يكون راسيونيل، خاطر نو لي سيتر هيومان عمرنا ما نعملوا اشا راسيونيل، اوني توجور ايراسيونيل. باهي نرجعوا ليكزومبل نتاعنا باش نفهموا اكثر. ياسمين تويكا عملت الكامباني الاولى على النوتوريتي دو مارك نتاعها، تو باش نتعداو الكونسيديراسيون. دونك عملت ان اوفر باش تخدم بيه. نقولوا اكزامبل معنا هكاك 25 ايماج سير بابي بليون افيك كوفر بوا ب 35 دينار. ونيك الكليون نتاعك سي بون عارف بلي انت تدخل الفوتو بوك وتويكا قاعد يشوف في الاوفر نتاعك وقاعد مازال ما عداش الكوموند نتاعو، الي اونكور ايزيتي انه يعديها عندك ولا يعديها على الكونكورون نتاعك. دونك كملنا من الإيتاب الثاني هي الكونسيديراسيون.
مش تعديو تويكا الكونفرسيون. في الكونفرسيون ونيكا سي بون الكليون نتاعك يعرفك عنده على فكره على البرودوي نتاعك، يعرف البروفيسيوناليزم نتاعك، يعرف لا كاليتي، عنده توت اون ايدي كامله على لونتربريز نتاعك. ونيكا جيست لازمتك كيما نقولوا كيلكو تكنيك دو فونت باش انك تبيع. لي تكنيك دو فونت كيما نعرفهم العباد الكل، تنجم تعمل ان برومو، تنجم تعمل جراتويتي، ثم بون بوكو ديزيدي نجمو نخدمو عليهم. تو ديبون من شنو انت تخدم فيه. كيما عملت ياسمين، عملت اون بروموسيون سور لي 12 ريدكسيون دو 30%. ونيكا سي بون معناتها اليوم عنده فكره عليك وعنده ثقه فيك ويلي كيما نقولوا مرتاح معك وعاجبه البرودوي تاعك، ديكلونشي مع اوفر سبيسيال. دونك هونيكا نقولوا ان شاء الله انه ياخذ من عندك. ونكونوا هونيكا تعدينا مع بعضنا لي تروا ايتاب: سونسيبيليزاسيون، كونسيديراسيون والكونفرسيون. باش انه كليون يجي من عندك نعاودوا نرجعوا نقولوا لازمتك تبنيه. كليون هذا لازمته يتبنى، ماهوش جوست تعمل بروموسيون ولا اوفر وتبيع، ماهوش جوست تكتب برودوي دو كاليتي وتبيع. سي با سا. الكليون راهو ما يحكمش معناتها على الكتيب باش كتبت ما كتبتش، معناتها اكتب من هنا غدوه حي. دونك هو ما شافش بعينيه معناتها ان كونتوني بالرسمي معناتها يظهر لا كاليتي دو برودوي ولا يظهر لا كاليتي دو سيرفيس ويعطيك لا غارونتي لا مينيموم دو كونفيونس انه باش يكون معناتها باش ياخذ من عندك. سي ليسونسيال بور اسوري اون باج فيسبوك كي جينير الفونت اكثر. لازمتك تركز على لي زوبجيكتيف نتاعك وتركز على الكونتوني نتاعك. لازمتك تركز في استراتيجيه زاده وتخدم بالريزلتات هما اللي يضمنوا لك البيوع اكثر. احلم وابني بشويه بشويه، وابني على باز صحيحه وبالتوفيق الناس الكل. واللي عنده حاجه مش فاهمها جوست تكتب في لي كومونتير ورجع لي. à la prochaine fois في ايبيزود جاي ان شاء الله.